السلام عليكم. عدنا مجددا للحديث عن اضطراب التنفس أثناء النوم، أو ما يعرف ب Dental Sleep Breathing Disorder أو Dental Sleep Medicine. تحدثنا في حلقة سابقة عن الأعراض وعن مفهوم هذا المرض. الآن سأتحدث لكم إخوتي عن طرق العلاج الممكنة. في المركز الأوروبي تتوفر لدينا أحدث التقنيات للتعامل مع هذا المرض. نتعامل مع الشخير، نتعامل مع انقطاع التنفس الانسدادي، نتعامل مع التنفس الفموي. سأحاول أن أقسم العلاج إلى مرحلتين، عند الأطفال وعند الكبار. هلا عند الأطفال نحن بداية نستخدم أجهزة فموية Oral Appliance. وظيفة هذه الأجهزة هي كسر عادة التنفس الفموي وتعويد الطفل على التنفس الأنفي، لأن التنفس الأنفي كما أسلفنا له مزايا عديدة، وهو يحافظ على صحة الطفل. والتنفس عبر الفم كما أسلفنا يكون له مشاكل عديدة، منها نزلات البرد المتكررة، جفاف الفم، زيادة نسبة التسوس والتهابات اللثة، نقص الأكسجين في الدم، وبالتالي حدوث اضطراب في وظائف الجسم الحيوية. اتفقنا على التنفس الفموي. كيف سنعمل على ذلك؟ من خلال أجهزة فموية Oral Appliance. هذه الأجهزة الفموية يتم ارتدائها خلال الليل، تمنع الشخص أن يتنفس عبر الفم وتدربه للتنفس عبر الأنف. كما أن هذه الأجهزة هي أجهزة لينة مطاطية توسع من قاعدة الفك العلوي، وبالتالي توسع من قاعدة الأنف، وبالتالي زيادة كمية الهواء الداخل إلى الجهاز التنفسي وكفاءة التنفس وزيادة نسبة الأكسجين في الدم، مما يعود بالشكل إيجابي على وظائف الجسم الحيوية. هذه الأجهزة الفموية أيضا تساعد في كسر عادة الصرير الليلي. بعض الأطفال يشكون من اصطكاك الأسنان أثناء الليل والصرير الليلي. أيضا تساعد في الوقاية من هذه المشكلة، وبالتالي عندما نعطي الجسم كمية كافية من الأكسجين تحصل العضلات على كفايتها من الأكسجين، يكون الدماغ في وضع استرخاء، وبالتالي لا يتسبب في شد العضلات لفتح مجرى التنفس. كما أسلفنا عند الأطفال هناك أجهزة فموية ببساطة تحدثنا عنها. هذه الأجهزة مثبتة علميا، تستخدم في أمريكا منذ حوالي 50 عام. قد تم علاج أكثر من 3 مليون طفل عبر هذه الأجهزة. هي حاصلة على موافقة الغذاء والدواء الأمريكية، سليمة، أثبتت فعاليتها عبر العديد من الدراسات العلمية المثبتة. هلا عند الكبار لدينا في طب الأسنان وسيلتين للمساعدة، إما ارتداء جهاز فموي. هذا الجهاز الفموي يعمل على تقديم الفك السفلي للأمام، وبالتالي ارتخاء اللسان للأمام وعدم العودة إلى الخلف، مما يسبب إغلاق المجرى التنفسي. عندما يتقدم الفك إلى الأمام يرتخي اللسان إلى الأمام، وبالتالي يفتح مجرى التنفس. Mandibular Advanced Device تسميه بالعلم. هذا واحد من الحلول، ولكن على المريض أن يرتدي هذا الجهاز كل يوم بشكل، يعني ليس هناك علاج، بل هذا يعمل على حل المشكلة عبر ارتداء الجهاز. هلا إذا المريض يبحث عن حل آخر ممكن أن نستخدم الليزر. هناك أجهزة جديدة وبراءات علمية عديدة من شركة إليكسيون الألمانية. هذا الليزر ليس جراحي. الكثير يتخوف أن الليزر يسبب السرطان، ممكن أن يحدث مشكلة. ليس هناك عملية. هذا الليزر يستخدم بطاقته عبر تردد معين مثبت في عملية شد عضلات سقف الحلق، وبالتالي ارتفاع عضلات سقف الحلق إلى الأعلى، وبالتالي فتح مجرى التنفس. أيضا العملية ليس لها مضاعفات جانبية. لا نستخدم البنج، لا تؤثر على مخارج الحروف. لا نستخدم الليزر لعملية قص العضلات. نحن نستخدم طاقة الليزر من أجل ما يقال له مصل شرينكج، يعني العضلات تنكمش إلى الأعلى، وبالتالي ليس هناك جراحة. المريض يخرج بعد الإجراء هذا بربع ساعة يمارس حياته الطبيعية، لأنه أصلا لا يأخذ البنج. فقط يكون هناك شعور بحدوث سخونة في منطقة سقف الحلق، وهذا شعور مؤقت يزول بعد عدة ساعات. نحتاج إلى 3 جلسات بمعدل كل شهر جلسة. المريض يبدأ بملاحظة الفرق بعد الشهر الثاني، لأن الكولاجين يبدأ بالتكون بعد 28 يوم. هذه العملية قد تدوم إلى 3 إلى 4 سنوات، بأن المريض لا يحتاج إلى تكرارها إلا ممكن كل 4 سنوات إذا حدث ارتخاء مرة أخرى بعضلات سقف الحلق. هذه تكنولوجيا حديثة. قد يتمكن البعض من الاستغناء عن الجراحة التي كان يلجأ إليها أطباء الجراحة وأطباء جراحة الأنف والحنجرة، أو استخدام السباب. في كثير من الحالات تمكنا من مساعدة المريض للاستغناء عن جهاز السباب، ضغط الأكسجين عبر أجهزة معينة لمعالجة هذه الحالات. يعني نحن نستطيع أن نساعد هؤلاء المرضى في الحصول على الرعاية المناسبة بطرق بسيطة.
طبعا لا يمكن أن ينجح هذا العلاج مع جميع الحالات، هناك حالات لابد من استخدام وسائل مساعدة أخرى، ويكون هناك تعاون بيننا وبين أطباء الأنف والأذن والحنجرة لحل هذه المشاكل. في الحالات المتوسطة نحن قادرون على حل المشاكل، ونقوم بالتشخيص السليم لهذه الحالات بالتعاون مع أطباء جراحة الأنف والأذن والحنجرة للحصول على تشخيص سليم قبل بدء عملية العلاج. إذا لدينا وسائل جديدة، نقول تعالوا لنبدأ بداية جديدة، شعارنا هيلثي ستارت، بداية حياة صحية جديدة، لأن هذه المشاكل التي أسلفنا عنها تحدث ضرر بالجهاز الإنسان، بجسم الإنسان، وبالتالي علينا أن لا ننتظر حتى حدوث المشكلة، علينا أن نقوم بالوقاية وأن نحاول حل المشكلة منذ البداية. أتمنى أن أكون قد أجبت بشكل واضح عن مشكلة الدنتال ستيل ميديسن والسنورينج الشخير واضطراب التنفس، وأتمنى إذا كان لديكم أي استفسار أن ترسلوا لنا عبر صفحات التواصل الاجتماعي لنتمكن من الرد عليكم ومساعدتكم بشكل أمثل. شكرا لكم ونلتقي في حلقة جديدة.